الشعب ما كاش واش ياكل، انت تقول لي المهرجان، واش المهرجان نهضروا عليها؟ امشي عشرة انايا نجي على ما تكرمنيش هي في بلادها، روح اديك انت للبنان، لا تكرمك هي، لا تعطيك الاموال هي، ما تعطيك من دراهم. كي داو لنا الاموال ودرتوا بها الثقافة والمهرجانات، واش قدمتوا لنا؟ الشعب واش استفاد منها؟ الشعب واش استفاد؟ لا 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 لا، قنعني قنعني، اعطيني واش استفاد الشعب تاعي. alors انا ممثل الشعب وانت راك نتاع المهرجان، واش قدمت لي انا؟ شوف، انا اعطيتك الاموال هذه، واش درت؟ انا نخليني نقنعك. هذه 5.5 مليار دولار هذا ميزانية تاع دوله، ميزانية المهرجان. يقول لك خدمني يا سيد، ما لقاش باه يخدم، انت تحوس له على مهرجان. صحيح. زيد اسمح لي نعطيك مثال، هذا في الدستور، تعديل الدستور هذا اللي هو جاي جديد. انا راني قلت لهم باللي راهم نساو بنده جديده، لا وشنا اللي ما عندوش المعرفة لازم يديروها في الدستور. انت كي تروح لمديريه التربية لازم يكون عندك المعرفة parce que باه يربحوك. تجي عندك المهرجان تاعك، انت المهرجان تاعك بدخل لازم بالمعرفه. انا ما لقيتش خدمة باه نخدم، تقول لي مهرجانات، واش مهرجانات؟ انا مانيش ضد. انا اعطيني خدمه، اعطيني نخدم. انا نعطيك خدمه. إيه، اعطيني خدمة. المهرجان في.